نقولوا يا اختي فرحوا يا البنات، فرحوا العروسة جات. ولاني غنقولوا دابا فرحوا يا البنات، تيتيش ولدات. ايه ولدات تيتيش. حقا شحال الناس هما متبعينه وهي تيتسناو يمتى تيتيش تولد، يمتى تيتيش تولد. ها تيتيش ولدات، ولدات البنية، والبنية فرحات. تربى في عزها وفي عز باها وفي عز العائلة كلها وفي عز كاع الناس اللي راهم متبعينهم وتيحماقوا عليهم وتيتسناو امتى هاد النهار. وهاد النهار جا والبنية جات، الحمد لله على سلامتها وعلى سلامه الام ديالها. هذا هو المهم، ملي كتفك الوحدة هذاك هو وتيتزاد داك الزيادة، كتزاد بصحتها وما ناقصها حتى شي حاجة، وكتشوفيها راه شي حاجة كبيرة عند الله. ايوا دابا ما كاين لكم عاد تبرع في الفيديوهات، امتى تيتيج غادي تخرج، امتى تيتيج غتمشي للدار، امتى تيتيج غيديروا السبوع، وغادي يكون سبوع مطرطق. ايوا فرحات اللي من عائلتهم واللي قراب ليهم. هما بدا باش مزيانين الصراحة هاد القناة هادي باش كتعجبك، يعني ما دايرينش ديك القضية صافي العرس عرسنا ما يدخل ليه حد، يخليو هما كلشي يصور، كلشي يعني يطرد رزقه، كلشي ياكل، كلشي يشرب، يا قناة صغيرة يا قناة كبيرة، يعني كيمرحبوا بكلشي. هذا هو القضية اللي فيهم زوينة، ما فيهمش داك البغض ديال القنوات. شي قنوات تيبغيو غير بوحديتهم، تيبغي حتى شي حد يزاحمهم في التصوير ولا في شي، تيقول صافي غيجيو يصوروا معايا غيديو ليا اللقطات الزينة، غيديو ليا اللقطات اللي ما خصهمش، تيكون ملهوف، ملهوطين. كاينين الملهوطين الملهوطين ما كيبغيو حد يشاركهم في ديالهم، تيقولوا صافي غادي يديو ليا كلشي. كاين بزاف منهم راه معروفين اللي ما كيبغيوش، ما عندوش مع ديك القضية شي حد يشاركهم. ايوا ولكن هذاك الشيء راه خايب والله، يعني علاش ما تشاركش، تخلي كلشي يصور، كلشي يربح، كلشي، حقاش ماشي انسان غادي هما غادي يعطيوهم من جيبهم. ميريكان كتخلصهم هما، كتخلص الاخرين، كتخلص، تخلي الواحد كله يطرد رزقه، علاش لا؟ هذه هي القضية اللي فيهم زوينة وربي مسهل عليهم. والقناة عندهم طالعه، يعني هما كيصوروا، القنوات الاخرى كلها كتصور، كلها كيصور لقطة، كلها كيعطيو لقطة يصورها وغادي هكاك. والناس اللي كيتفرجوا في هاد القناة كيتفرج في هاد القناة، كيتفرج فيهم هما، يعني متبعينهم كلهم، كاع دوك اللي متعلقين بديك القناة كيتبعهم، يعني متتبع واحد عندهم متتبعين وفين الحمد لله. متتبعين اللي سبحان الله يعني بحال من العائلة ديالتهم، يعني تقيسيهم بحال قصتي دوك المتتبعين، حقاش كاينين يعني هما داكشي اللي على قلبهم كيبغيهم الناس. دابا راه واحد داكشي اللي على قلبك تيبان عليك، كان قلبك خايب كيبان عليك. حنا ما غنقولوش هما يا كاع مزيانين، ما فيهمش كاع شي défaut ولا ما فيهمش الحوايج الخايبة، فيهم الخايبة وفيهم بزاف، فيهم بزاف ديال الحوايج الخايبة وفيهم بزاف الحوايج الزوينة. ومن الحوايج الزوينة هما هاد الحوايج هادو اللي كيخليو الناس الدار عندهم عامرة، كيخليو الناس تصور، ما كيحسدوش اللي جا عندهم يقول لا ما تصورش، كيخليهم. هذا الجانب هو اللي كيخلي الناس انها تخبي داك المشكل الخايب اللي عندهم، دوك الحوايج الخايبين كيخبيهم هاد الحوايج اللي كيديروا زوينين مع الناس، فهمتوا؟ وكيفاش كيتهلاو في عرايساتهم، ملبسينهم، مخرجينهم، مهلين فيهم، يعني كتحسي بيهم مهلين فيهم وكيبغيو عرايساتهم وكيبغيو عيالاتهم، عكس شي وحدين اخرين اللي تبارك الله بنفس يعني بنفس المدخول، بنفس القناة، قنواتهم كبيرة وما تتلاحظيش هذا الشيء فيهم. كتلاحظي يعني كاين البخل، كاين الحسد، ما كيبغيوش شي حد اخر يزاحمهم. بالعكس هي راه يعني ما حتى واحد ما غادي يخلصك، شفتوا؟ راه حتى واحد ما غادي، هما ماشي هما اللي غادي يخلصوا هذاك الانسان اللي غيجي يصور تا هو بعض اللقطات ويصور تا هو طرف الخبز ويعيش معاهم ويشقى معاهم يعني مشاركين. راه بهذوك الناس كيخليوهم يدخلوا معاهم تا هما راه كيزيدوا القناة اضافه زوينة، كيخليو الناس تدخل تشوف، تشاهد ناس اخرين، تعامل. هادشي راه زوين القناة، راه ماشي خايب. دابا الناس راه ولا دابا كلشي تيقرا العيون، قراءة العيون ولات عندنا، كلشي ولا تيتحفظ دائما عيني واش مزيان واش خايب، واش كيكذب، واش كيقول شي حاجة زوينة واش. ودابا هاد القناة تاني باش زوينة، يعني بعض المرات كدير بالمتتبعين ديالها، بالنصائح ديالهم، يعني متبعاهم في الكومونتيرات، كتقرا الكومونتيرات تدير بحسابهم، لحقاش هذوك المتتبعين راهم تما مهمين، راه مهمين، ماشي غير مهمين، مهمين بزاف، راه هما باش هاد القنوات طالعه، يعني ماشي هاد القنوات طالعه غير هكاك، راه بسبب هاد المتتبعين اللي عاطينهم اهتمام، كبري لهم قنواتهم، كيدخلوا يشاهدوهم، دايرين بحال واحد العائلة. يعني لا انتقدوك وقالوا واحد الحاجة شافوها فيك النيت، كتعرفها راه النيت ما خصكش ديرها، واقترحوا عليك هذوك المتتبعين ديالك وما عجباتكش، ديري بحسابها، تعرفيها بلي راه خاطئه، داكشي اللي درت راه ماشي هو هذاك، خصني نبدل من الاسلوب. هما كانوا واحد شوية كيديروا بزاف ديال، كيديروا تشويق زايد، تيزيدوا فيه بزاف، تشويق زايد، يعني بحال دابا لقطة غادي تولد، هما دابا في تيتيج راه ما داروهاش، هما قبل راه كانوا كيديروا بحال هاد الحوايج، يعني بحال هاكا شي حد بغى يولد من العائلة ولا سميتو، كيبقاو يعني كل كلمة كيديروا عليها فيديو، او كل مرة قالت اي كرشي اي رجلي كيديروا عليها فيديو، او كل واحد بكى كيعيطوا العائلة، الجيران، صحابهم اللي بكى فيهم كيديروا عليه فيديو، كيتجمعوا مع مجموعين وما كلهم جالسين، يعني كلهم تبارك الله خدامين، الله يسهل عليهم. بطبيعة الحال راهم عائلة كبيرة وجامعين معاهم ناس اخرين، بطبيعة الحال غادي يخدموا، خصهم يخدموا، لحقاش هذاك الشيء راه كيتقسم، خص يكون ما يكونش المبالغة، ما تكونش المبالغة بزاف عاوتاني، وتتلقى الكذوب وكتلقى داكشي ماشي، كتدخل كتلقى داكشي ماشي هو هذاك، ماشي هو داكشي اللي تكتب في العنوان، راه الانسان هذاك المتتبع راه كيبقى فيه الحال بطبيعة الحال، وداخل على واحد الحساب كيلقى حساب اخر. هذا علاش راه داروا بحساب المتتبعين. وحتى الزوج ديالها اللي هو ياسين ما بالغش في هذيك المبالغة، تيبكي وديك المبالغة اللي كيديروا الازواج اللي ماشي هي حقيقة، تيكون الزوج متاثر حتى هو تيفرحان راه غادي تزاد واحد الزيادة، وممكن ماشي بهاد الطريقة هذه، ما كايناش حتى في شي زوج ولا، باش حنا راه مغاربة راه كنعرفوا بعضياتنا، تيكونوا مأثرين تيفرحانين، ممكن باش يبكي ولا باش يبدا يتمرغ وراك تيا كتوفس وهي قدام la chambre ديالك كيبكي وتيتسنى فيك، ولا تيبكي داك اللقطات كيصوروا بزاف اليوتيوبرزات، بزاف بزاف كيصوروها، ولا ديك اللقطة ديال انها في واحد اللحظة اللي ما خصش كاع ديك كتولد تصور كاع بخطره، ما خصش تكون اصلا، كيصوروها بزاف منهم، حقاش هذاك هو عندهم النهار الكبير باش يطلعوا المشاهدة، وان داكشي تيبقى دائما مصور عندك، يعني على طول حياتك تيبقى ارشيف عندك. واحد الوقت ما غاديش تحملي راسك تشوفي راسك في داك المنظر، وان كاين ما غاديش تخبي على المتتبعين ولا على الارشيف، راه كيرجع هذاك الحوايج هذوك يبقاو عندك دائما. اللهم الواحد يتعامل عادي كما داروا هاد القناة هادي. هاد المرة دارت بحساب المتتبعين ديالها، دارت بكلامهم ودارت بالراي ديالهم، ما داروش المبالغة وما داروش، ما بالغوش بزاف، ما داروش داك التشويق الخايب، يعني ما داروش صراحة. وتصرف عادي ملي شاف بنته، ملي شاف بنته في التليفون تصرف عادي، ما تصرفش في شي يعني عادي بحال اي اب، وما دخلش معاها ال vlog ديال الولادة، ما دخلش، يعني هي داكشي تيبقى يعني كل كيبقى الاختيار ديالو، لكن يدخل وما يصورش بطبيعة الحال. كان غيدخل ويصور ثاني شي حاجة ماشي مزيانه، ما بالغش فملي شاف بنته، يعني تصرف عادي، واحد الاب اللي فرحان بطبيعة الحال راه بنته ماشي شي حد غريب عليه. تنتمناو تعيش في حضن ديالهم وتكبر ويشوفوها كيف ما بغاو هما، هي تقرا وتوظف ان شاء الله. وعاد الزواج ما فيه انت وزهرك فيه رمانه وتتكون مغمضه. نتمناو ليهم السعادة ويعيشوا معاها. ايام جميله، والبنات تيكونوا تبارك الله تيكونوا زوينات، حتى الولاد والبنات تيكونوا زوينات، يعني هوك هوك كل اللي عنده شي الله يخليه ليه. ويلا نخليكم مع السلامه، وما تنساوش ليا like.